التمرين اليوم يتعلق بالنومبريال. قرأوا جيدا معطيات التمرين قبل أن نستعرض الحل. Alors on considère l'ensemble A اللي هو n ناقص واحد على n زائد واحد حيث n ينتمي ل n étoile. Première question, l'ensemble A admet-elle ou bien admet-il une borne supérieure؟ باش نبينو أن A admet une borne supérieure يعني خص يكون هاد A différent de l'ensemble vide. ثانيا خصنا نبينو بأنه majoré. Donc باش نبينو أنها différent de l'ensemble vide, on donne à n une valeur. Alors par exemple من n étoile pour n كيساوي واحد on a donc n نعطينا واحد on a 0 appartient à A. Donc A est différent de l'ensemble vide. 2. On va montrer que A est majoré. Alors on a quel que soit n de n étoile فإن n moins 1 على n plus 1 تساوي n زائد واحد موان دو، ضفت واحد ونقصتو على n زائد واحد، دونك تساوي واحد موان اثنان على n زائد واحد. دونك لكل n من n étoile فالتعبير أصغر قطعا من واحد، ومنه دونك A est majoré مكبورة l'ensemble majoré par 1. وبالتالي par suite sup de A existe. الآن غنبينو par le raisonnement d'absurde كأن هاد sup de A هو واحد. donc on pose alpha هو sup de A. donc باش نبينو بأن par l'absurde أن هذا sup de A هو واحد، donc نفترضو أن هاد ألفا صغر من واحد. donc إلا افترضنا أن ألفا صغر من واحد غيكون عندنا أن واحد موان ألفا supérieur à 0. وهنا غنستغلو la propriété d'Archimède التي تقول quel que soit x strictement supérieur à 0 وما يكون y من R فإنه يوجد n ينتمي إلى n tel que n في x أكبر من y. أو بعبارة أخرى لكل x من R فإنه يوجد n من n tel que n أكبر من x. donc هنا في هذه الحالة on pose x اللي هو كيساوي واحد ناقص ألفا بوزيتيف et y. donc باش غنوجد هذا التعبير، هذا التعبير ديال A اللي كيساوي واحد ناقص اثنان على n زائد واحد، نوجد واحد التناقض غنوضع y هو اثنان، y كيساوي اثنان، ومنه فيوجد n ينتمي إلى n tel que n في x اللي x في هذه الحالة هو واحد موان ألفا غتكون أكبر من y اثنان. donc ceci implique que واحد موان ألفا أكبر قطعا من اثنان. donc ce qui implique que عفوا على n من n étoile. donc ce qui implique que واحد موان اثنان على n أكبر قطعا من ألفا، وهذا واحد ناقص اثنان على n donc هذا ينتمي إلى A أكبر من ألفا اللي هو سب، هذا سب دو A. donc حنا وجدنا واحد التناقض ce qui est absurde. كلا يقول كيفاش عندنا هاد n A كتبناها وجدنا واحد على اثنان، واحد ناقص اثنان على n زائد واحد. يكفي أن تضع n بريم كيساوي n ناقص واحد لتجد أن يمكن لك كذلك تكتبها على شكل واحد ناقص اثنان على n، سي لا ميم شوز. دونك هذا ينتمي إلى A وجدناه أكبر من ألفا اللي هو سب دو A. دونك سو كي أبسورد. دو
دونك خصك تعرف تختار هي الإكس و إكغيك وتستغل هاد لا بروبريتي d'Archimede دو سوب دو A هو ألفا. Donc question 2. L'ensemble A admet-il un plus grand élément؟ واش هذا يعني هاد سوب دو A واش هو الماكس واش كينتمي لهاد A؟ 2. Alors نفترضو on suppose حتى هنا بلابسورد. Alors on suppose que نفترضو أن هاد سوب دو A يعني واحد كينتمي لهاد A. On suppose que 1 appartient à A. donc ومنه فيوجد n ينتمي ل n étoile tel que هاد التعبير ديال A كيساوي لنا واحد tel que n ناقص واحد على n زائد واحد يساوي لنا واحد. donc ce qui implique que وجد التناقض أن n ناقص واحد تساوي n زائد واحد ce qui implique que ناقص واحد تساوي واحد ce qui est absurde. donc d'où هذا A n'admet pas un grand élément يعني الماكس ديال A ما كاينش. شكرا لكم، نلتقي مع تمارين أخرى. شكرا لكم.